السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وأحسن ما يرام. اليوم جيت باش نصوب معكم واحد الكلاص. كما شفتوا داك الفيديو ديالي اللي كدرت فيه حلوه عيد الميلاد ديال بنتي، يعني هادشي اللي شاط ليا كريم شونتيي، جوج انواع الكولور بلا ما نضيعها. قلت غنجي غندير بها كلاص، وكما كتشوفوا انا داك الصفر غنديرو مع الخوخ، وهذاك الفروج كريم شونتي فروز غنديرها مع الفرامبواز توت. وكما شفتوا عندي جوج ديال فلون فاني وكريم فريش. دابا غادا نشد هذاك الخوخ كما كتشوفوا بعد ما درتو في هذاك الورق الشفاف، لان كيكون فيه داك يعني السيرو ديالو. هذاك السيرو ولا الماء ملي كيتجمد كيولي لينا بحال شكل كلاص، يعني ماشي مزيان. كنبغيو الكريمه تكون يعني ملسه ليس، ما تكونش فيها داك المرصوات ديال الكلاصون ولا خل كيتغزو. دابا انا كما شفتوا كي نشفتو، دابا انا كنطحنو مزيان، يكون يعني مطحون منيل. وانتما الا بغيتو تخليو يعني شي مرصوات فيه مزيان، كيجي شكل كلاص صوبي بلي فخوي. دابا انا كنطحنو طحان كهربائي كما كتشوفوا. وجاتني هاد الفكره معنا كديجا درت هداك، شوف زينت الكاطو هذاك كريم شونتيي يعني في الصفر، ودرت فوق منها الفواكه. قلت دابا هذاك الشيء اللي شاط ليا نطحنو ونديرو مع هذيك لا كريم شونتيي باش يجوني جوج الانواع ديال لا كلاص دو بارفان، جوج اشكال الفروي فواكه. انا كتشوف انا كنعاود نطحن مزيان، انا بغيتو يكون ميل مزيان. دابا هو طحن ليا هذاك الخوخ يعني ولا سائل. ودابا غنشد هذيك الكريمه ولا كريم شونتيي اللي كدرت ملونتها بالملون يعني الغذائي الصفر، غندير فوق منها الخوخ ديالنا اللي طحنتو باش تكون عندنا هاد لاكلاص ديال الشونتيي يكون عندنا بالذوق ديال الخوخ. وهكذا غادي نديرو على جانب، وغادا نبدا نطحن في هذاك التوت. هذا التوت ماشي ديال العلب، ماشي هذا فخي، يعني جبتو من الجردة غسلتو وخليتو يعني يتسقطر من الماء، درتو في هذاك الورق باش يتنشف مزيان ما يكونش فيه الماء. دابا جبت عليه شويه ديال السكر، لان عارفين هذاك التوت واخا ما كيكونش يعني حلو بزاف، تيكون عنده واحد الكو يعني شويه حامض، ولا بدا ما نديرو السكر باش تحيد منو ديك لاسيديتي. دابا انا طحنته مزيان منيل ولا سائل، وغنخلطو كما كتشوفوا مع هذاك لا كريم شونتيي اللي درت الورديه القوس. دابا نتوما كما كتشوفوا خويتي غنخلطهم بجوج الحق حتى ندير معاهم هذاك الفلون كراميل مع لا كريم شونتيي. دابا درت غير واحد، من بعد غنزيد الثاني، انا خفت نخلط يعني يفيد ليا مع هذاك يسيح مع هذاك الطحانه اللي عندي، لان طحنتها في هذه صغيره. وخواتاتي نسيت واحد القضيه ديال الكريم فريش، درت جهد 3 ديال المعالق كبار. دابا انا خلطتهم مزيان، دابا غنزيد الثاني الفلون كما ولا يعني مخلط مزيان مدامج مع بعضياتو. دابا غادا نبدا نخوي النص هنايا والنص في الاخرى
كما كتشوفوا انا ما درتش السكر يعني في داك الخوخ، لان ديجا هو كان في السيرو ديالو حلو. لا كريم شونتيي حتى هي راه يعني حلوه، غير هذاك التوت الفرامبواز زدت معاه شويه ديال السكر باش يطحن لي مزيان ويحيدلو كما قلت لك هذاك الكو ديالو تيكون كيفاش نقولوا اسيد. ودابا كما شفتوا شديت هذاك المول درت فيه فيلم بلاستيكي من الداخل، وغادا نبدا نسرح الكريمه ديالي في الداخل هكذا، نضغط على الجوانب باش تجيني يعني مقاده من الداخل كما كتشوفوا من جميع الجوانب. دابا انا كملت الكريمه كلها، وكما كتشوفوا يعني كنحاول باش نقادها، كنخبط في هذاك سميتو القالب اللي عندي باش تجي كلها متساويه يعني في التحت. ودابا غنزيد عليها الكريمه الاخرى اللي درت بالتوت فramboise كما كتشوفوا. ومن بعد غادا ندير عليها فيلم بلاستيكي من الفوق ونديرها في المجمد في الكونجيلاتور. ها هي وجدت عندي، ونبقاو باش نشوفوا النتيجه النهائيه ديال كلاص سوربي ديالنا. وبقاو معايا. هنا كما كتشوفوا البنات هذاك المرصوات اللي بقاو لي ديال الجينواز حتى هما ما غاداش يرميهم، غنديرهم في هاد الصاك البلاستيكي ونكتب عليهم يعني شنو هذاك الشيء اللي عندي جينواز لا دات، وغنخليهم باش ندير بهم شي تحليه يعني ديسير بهم حتى حاجه ما تضيع. هنا كتشوفوا حبيباتي هذاك المرصوات ديال الجينواز اللي كانوا شاطوا ليا ملي درت داك الكاطو دانيفرسير اللي حطيت في الفيديو السابق، غدرتهم هنايا في هذا الصاك بلاستيكي ونديرهم في الكونجيلاتور. وكاين بغي ندير شي ديسير نجبدهم ونستعملهم ونشاركهم معكم ان شاء الله. وهنا كما كتشوفوا البنات دابا انا خليته تقريبا شي 6 سوايع يعني في الكونجيلاتور. ها هو جا يعني قابط راسو مجمد لينا كلاص، كيجي على جوج طبقات جوج الوان سمحوا لي، في هذاك الصفر بالخوخ والاخر بالفرامبواز. ودابا غادا نزوقوه، نتوما ديروا اي حاجه اللي بغيتو نتوما ولا في الفكره ديالكم. عندي هاد المرصوات صغار على شكل قلوبه ونجيمات بالشوكولاط الاسود والابيض، وهكذا نكونوا حصلنا على كلاص يعني